السلام عليكم اخي مختار، صباح الخير. اخي انا هسه حاليا هيك شغلت السيارة، يعني الدنيا الصبح عندنا الساعة يعني 8:30 الصبح. هسه بتشتغل هيك تمام، الضوجان تطلع كيف ال RPM هون. هسه بس بعد دقيقة تقريبا بصير ينزل الضوجان لحاله بدون اي اشي، بصير ينزل وتطفي السيارة. فهياتنا نتابع الفيديو نشوف كيف. السيارة جولف MK 3 موديل 94، موتور سمي بيحكوا له عندنا بالاردن سمي، ما بعرف عندكم شو بيحكوا له. طبعا لاحظ على ال RPM كيف صار ينزل. هسا اخي بدي ادعس brake انا وانا واقف، يعني هي بدي ادعس على دواسة ال brake هون. طلع اخي كيف بدعس brake، ها هاي نزل الضوجان بزيادة. بدي ادعس كمان مرة، بنزل وبطلع، مرات بتطفي. اوقات يعني انا بتطفي، يعني لما اني ادعس هيك. هاي بدي ادعس بنزين يعني. شايف اخي؟ ما بعرف انا هاي المشكلة يعني صراحة. غيرت ترمبة بنزين، غيرت اسلاك بواجي وبواجي، كله جديد يعني، ما خليت اشي والله الا غيرته انا. فان شاء الله انه يكون الحل عندك يعني. نرجع ندعس brake كمان مرة. شايف اخي؟ ما بعرف انا شو المشكلة والله، صراحة غلبتني والله.